السلام عليكم ورحمة الله. معكم جمال طلوب ديبارتمون تكنيك دو لا سوسيتي اكرو ماروك. اليوم ان شاء الله غادي نتلاقاو في هذا لا فيديو، غادي نشوفوا فورماسيون على لي تيب دو كوموند مع لا سونترال ام بي 106، يعني الانواع ديال لي كوموند اللي نقدروا نتحكموا بهم في لا سونترال، يعني من غير الكلافيي اللي ديجا هي معروفه، يعني كنقدر نارمي ونديزارمي بها السيستم. مي كاينين دي زوطخ ديسبوزيتيف اللي كنقدر نارمي ونديزارمي بهم السيستم في نفس الوقت. دونك ان شاء الله في هذه الفورماسيون ديالنا اول حاجه ان شاء الله غادي نبداو بها هي بريزونطاسيون ديال هذا الماتيريال اللي غادي نقدروا نتحكموا به في لا سونترال ديالنا، يعني سواء ا ديستونس سواء لوكالمون. يعني نقدروا اول حاجه نبداو بها هي الكلافي ديالنا الكابي 100 دي اللي ديجا معروفه. دونك الكلافي كنقدر نبروغرامي بها لا سونترال، يعني هي اللي حاجه مهمه، يعني لا بروغراماسيون ديال لا سونترال كتكون بالكلافي بليس كو لاكتيفاسيون و ديزاكتيفاسيون ديال السيستم، يعني كتكون حتى هي بالكلافي. دونك اول حاجه هي الكلافي ديالنا الكابي 100 دي. من بعد عندنا تيليكوموند والريسيبتور ديالها اللي هما تي اكس ار اكس 02. دونك التيليكوموند ديالنا كيكون ان ريسيبتور، يعني عندي هذا الريسيبتور هذا فيه كونتاكت رولي كيكون ليا لا سونترال ان كابل، كتجي اون اليمونطاسيون بليس الرولي اللي كيبقى يباسكولي. وباش كيباسكولي هذا الرولي بالتيليكوموند، يعني التيليكوموند ديالو كنضرب كنأكتيفي كنضرب كنديزاكتيفي. دونك ان شاء الله غادي نشوفوا حتى هو الكابلاج ديالو مع لا سونترال. من بعد عندنا ليكتور بروكسيميتي هو الديكا 2000 ام. الديكا 2000 ام هو ليكتور يعني كيكون مبرونشي مع لا سونترال، حتى هو كيكون على شكل يعني البرونشمون ديالو ليزون بحال الكلافي، يعني عنده بوس فيه 4 فيل اليمونطاسيون والداتا، بليس انه فيه جوج ديال ليزون نقدر نكابلي نخدم بهم، يعني الفير والجون، جوج ديال ليزون اللي هما فيرمي نورمالمون فيرمي. نقدر ندير 4 ديال لي ليكتور بروكسيميتي في الانستالاسيون ديالي، والكلافي حتى هي نقدر ندير 4 ديال لي كلافي في الانستالاسيون، يعني ماكسيموم لا سونترال كتهز ليا واحد 8 ديال لي ديسبوزيتيف بوس ما بين لي كلافي و لي ليكتور بروكسيميتي، يعني 4. بالنسبه للليكتور عندي لاكلي ديالو، يعني كاينه لاكلي هي اللي كنارميو بها وديزارميو بها السيستم. دونك فوالا كلي عندنا لونطري ديالها في الليكتور. دونك فاش كنخشي لاكلي في الليكتور وكنعاود نجبدها، دونك اون فوا كتقرا يعني كتكون لا ليكتور ديال لاكلي كيتارما سيستم، اون فوا كنعاود نخشي ونجبد كيعاود يديزارما سيستم. دونك هذا هو الدور ديال لاكلي بروكسيميتي، يعني بلا ما نحتاج نمشي حتى للكلافي ندير الكود. كاين بعض المرات اللي كيبغي اون كلي ولا كيبغي تيليكوموند مع الريسيبتور ديالها، دونك بجوجهم عندهم الدور، يعني انك ما كتحتاج تمشي حتى للكلافي ودير الكود. ولا سينون كاين اللي كيبغي مثلا عنده ناس اللي خدامين معاه ولا هذا ما كيبغيش يعطيهم الكود يقربوا الكلافي ولا هذا، دونك كيعطيهم كلي بروكسيميتي ولا تيليكوموند. دونك هذا هو الدور ديالهم تقريبا. دونك ان شاء الله غادي ندوزو للفقره الماجيه باش نشوفوا الكابلاج ديالهم مع لا سونترال ديالنا الام بي 106 ونشوفوا الكابلاج ديالهم والبروغراماسيون ديالهم مع لا سونترال. ان شاء الله اول حاجه غادي نبداو بالكابلاج ديالنا، الكابل لا سونترال ديالنا الام بي 106 مع الكلافي والليكتور بروكسيميتي، ونديرو ان شاء الله لو تيست ديالهم واحد بواحد نشوفوا لارمومون و ديزارمومون. دونك نبداو بلا سونترال ديالنا نحلوها.
دونك اول حاجه نكابليو البيس ديالنا. البيس اللي غادي نراكورديو فيه الكلافيي والليكتور بروكسيميتي. دونك نراكورديو البيس ديالنا. دونك الموان والبليس غادي نديرهم بالابيض والاحمر. دونك الموان ديال البيس غادي نديروه بالاحمر بالابيض. البليس ديال البيس غادي نديروه بالاحمر. عندنا سيكا و دي غادي ناخدو لورانج. سيكا و دي ناخدو لورانج. وبالنسبه للدي نديرو الكري. دونك نديرو الكري. دونك نفس لي كولور اللي درنا هنا نديروهم عندنا في الكلافي والليكتور د بروكسيميتي ديالنا. دونك اول حاجه نبداو بالليكتور. بالنسبه للليكتور عندي الموان والبليس والسيكا والدي. دونك نبداو بالموان هو الاول. دونك الموان عندي بالابيض. نبداو بالابيض اللي هو الموان. ودرنا الاحمر هو البليس. والاحمر قلنا نديروه في البليس. عندنا لورانج في السيكا. وعندنا الكري هو الدي.
دونك كنزيرو ديما لي فيس ديالنا باش نتفاداو موفي سيراج باش ما يتحيدش لنا شي فيل ديالنا. دونك كيف ما درنا في البيس، دونك البلون الروج لورانج والغري، البلون الروج لورانج والغري، يعني كما غنديرو في الليكتور بروكسيميتي. دونك حتى الكلافي ديالنا غنديرو فيها نفس لي كولور. دونك اول حاجه شوف الديسكريبتيف ديال لي بورن. دونك عندنا جي ان دي سيكا و جي ان دي بلس سيكا و دي. دونك كيبداو من لا غوش فيغ لا دروات. دونك الاحمر كما قلنا في البليس والابيض في جي ان دي. دونك عندنا السيكا فيها لورانج، دونك فوالا السيكا فيها لورانج والكري في الدي. دونك فوالا كنكونو كملنا الكلافي ديالنا. دونك الابيض والروج لورانج والكري. دونك دابا كيبقى لينا الكابلاج ديال الريسيبتور ديالنا. بالنسبه للرولي عندي فيه لي بورن من الان حتى اللويت. بالنسبه للرولي ديالنا بالنسبه للريسيبتور ديالنا دونك هو هذا كيجي على هذا الشكل. دونك عندنا البوطون ديال لابرونتيساج مع تيليكوموند، بلس عندنا لي بورن فين كان كابلي. دونك عندي جوج ديال لي رولي ال1 و2 3 و4 و5 و6 هما ديال لاليمونطاسيون. 7 و8 كيبقاو ليبر. دونك نجيبو لاليمونطاسيون ديالنا 5 و6 من لا سونطرال. دونك غادي نعطيك بلوس بالغوج كيف ديما. ولورانج غادي نعطيه الموان، وغادي ندير واحد الموان غادي تجيني للرولي هي اللي خصني ترجع لونطري كي.
يعني لونطري كي كتاكزيتا بالموان ماشي بالبليس، يعني خصها تكون مسدوده بنيجاتيف. ملي كنبغي نارمي ونديزارمي بحال كنعطيها واحد نيجاتيف وكنقطعو عليها. دونك الرولي ديالنا ديال الريسيبتور هو اللي غيدير لنا الدور ديال اللي غادي يقطع على لونطري كي. دونك ولونطري كي غادي نعطيها الفيغ. دونك فوالا. دونك كيبقى لنا الراكوردومون من لاكوتي ديال الريسيبتور. دونك الريسيبتور عطيناه لاليمونطاسيون بليس او موان بالاحمر والاورانج، الاحمر والاورانج. دونك غنديرو 5 ونعطيو لورانج ل 6. و الجون هو اللي مجيب لينا الموان، غادي نعطيوه للان. و الدو اللي غادي يدير لنا الموان لا سونطرال لونطري كي هو اللي غادي ندير في الدو. دونك الان و الدو في الرولي. فوالا هكذا كنكونوا كملنا الكابلاج تقريبا ديال لي ديسبوزيتيف كاملين ديالنا ديال لا كوموند. دونك دابا ان شاء الله غادي ناليمونطيو لا سونطرال ديالنا، نشوفوا لابرونتيساج ديال التيليكوموند مع الريسيبتور، ونشوفوا ندخلوا الكي ديالنا مع ليكتور بروكسيميتي، ونديروا ان تيست نديزاكتيفيو وناكتيفيو كاع لي ديسبوزيتيف اللي عندنا. ان شاء الله اول حاجه غادي نبداو بها في لاكتيفاسيون ديزاكتيفاسيون ديال سيستيم ام بي 106 هي الكلافي. دونك الطريقه ديال لاكتيفاسيون وديزاكتيفاسيون في الكلافي. دونك عندنا الكود بار ديفو ديال الماستر كيكون هو كات 1. من بعد ما كندير الكود ديريكتومون كنسيليكسيوني توتال. فاش كنكليكي على توتال دونك كنأكتيفي السيستيم ديالي. دونك 1 فوالا. فاش كيشعلوا لي هاد لي لومب دونك راه السيستيم ديالي مارمي. دونك سوا كتكون هاد لانفورماسيون في يعني في الكلافي ولا في ليكتور بروكسيميتي ديالنا. دونك كيشعلوا لي لومب ديال لي سيكتور ب3. دونك فاش كنبغي نديزارمي كندير الكود ديالي نكليكي على توتال، يعني كنعاود الكود وكنكليكي على توتال وكنديزارمي. دونك بالنسبه لا سونطرال اول مره كتجي كتكون فيها لا لونغ بالطاليانيه. دونك كليكيو على 3 سيليكت لونغ كليكيو. دونك هنا كنشونجيوها فرونسي وندير اوكي. دونك دابا نجربوا باش ناجوتيو لا كلي اللي كتكون مع ليكتور بروكسيميتي. يعني دونك اول مره لا كلي نجربوها مع الليكتور. دونك لا كلي باقي ما كتقراهاش لا سونطرال. دونك غادي نخليوها وغادي ندخلو باش ناكتيفيو لا كلي من الكلافي. دونك كنكليكيو كنديرو الكود ديالنا كنديرو اف ندخلو للمعني. من بعد كنهبطو كنديرو بروغراماسيون دو كلي. كندخل باوكي كنمشي اجو
دو كلي. كندير اوكي. دونك فوالا كندخل نحيدو لا كلي. دونك دابا لا سونطرال ولات كتعرف لا كلي ديالنا. من بعد ما كندخلو لا كلي ديالنا، دونك كنديرو بروغراماسيون كود. دونك غادي نديرو لا كلي. دونك ملي شعلنا لي فوايون كاملين بالفيغ، فوالا دونك لي سيكتور بثلاثه غادي يوليو يتارماو عندي بلا كلي. دونك كلي نيميرو 1 اوكي. دونك دابا عندنا السيستيم ما مارميش، دونك باش نارميوه بلا كلي نديرو الكلي. فوالا السيستيم تارما. دونك لي سيكتور كاملين تارماو، حتى في الكلافي كتبان عندي لي لاد ديال لي سيكتور راهم كاملين ارمي. دونك سواء نقدر نديزارمي من هنا ولا نقدر نديزارمي بلا كلي. فوالا دونك كنديرو لا كلي وكنحيدوها. دونك دابا غادي نشوفو لا بارتي ديال تيليكوموند. دونك لا بروسيدور ديال لابرونتيساج ديال تيليكوموند. دونك عندنا هاد البوطون الغوج. دونك فاش كنكليكيو عليه دونك كتشعل لينا لا لامب الاولى بالاحمر. كنكليكيو على لا بوطون باش كتاخذ لابرونتيساج مع لا كارت مع الريسبتور. دونك كتكون الكانال ا هي اللي عندنا في الرولي 1. دونك هي اللي خصنا نكونوا سادينها بلا شانت. ا هي الفوقانيه، البي هي التحتانيه. دونك كليكيو كنكليكي على البوطون ديال لابرونتيساج. دونك دابا خدات لابرونتيساج مع الريسبتور. دونك دابا هاد لا بوطون هادي راه محكمه ليا في الكانال 1 اللي فيها الرولي 1. دونك دابا تارمات لي لا سونطرال. دونك كيف ما كنشوفوا الليكتور راه شعلوا لي لي فوايون. دونك كيف ما شعلوا ليا في الكلافي. دونك كنعاود فوالا ديزارمي سيستيم. دونك الا بغينا نديرو مود غير نضرب يتارما سيستيم، نضرب يديزارما سيستيم. دونك خصنا هاد لاشانت يعني نخليو هادوك لي دو بورن ليبر. دونك فوالا سيستيم تارما ضربت سيستيم ديزارما. دونك كنعرف من الليكتور ومن الكلافي. دونك نضرب فوالا سيستيم ديالي تارما. دونك سيستيم ديزارما. دونك كنتمنى ان شاء الله تكونوا استفدتوا معنا. ان شاء الله غادي نتلاقاو في فيديوهات اخرين جداد. كنتمنى تكونوا استفدتوا معنا في هذه لا فورماسيون بالنسبه لي كوموند لا سونطرال. لاي اسئله ديالكم ولا استفسارات دونك ان شاء الله غادي نخلي لكم النمره ديالي، ولا تقدروا تسولونا في لاشين في اليوتيوب. دونك ان شاء الله لي ريبونس راهم كيكونوا سيغ بلاص. بالنسبه للرقم ديالي هو 0661 40 04 31. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.